أول شيء أنا كنت كل ما في عندي فرصة نط على الهورشو آكل شوكولامو، لأنه كتير كنت حب الشوكولامو تبع الهورشو. فمرة وكنا دايما نروح مع أصحاب ونبلش بالشوكولامو بعدين نتغدى تنأكد إنه فينا نخلصه للآخر الشوكولامو. بقى كنا عم نتغدى أنا وأصحاب وبعدين كل واحد راح بطريقه، وأنا صافي العربية بطلعة البريستول، طالعة تاخد عربيتي بلاقي رجال كبير قاعد قدام بوابة وحده في قارمة مكتوبة بالعربي. قلت له شو هيدي؟ شو مكتوب عليها؟ قد مني زي فحيحة بالعربي ما عرفت أقرأ شو مكتوب. قال لي للإيجار. قلت له ليه؟ حلو المحل مش دعانه يأجروا؟ قال لي فوتي تفرجي إذا بدك. فتت، كتير عجبني المحل. كود فودر، بتعرفي كود فودر؟ مثل ما أخذت هيدا ب5 دقايق المحل هونيك أخذته ب3 دقايق. قلت له كتير عجبني. في فوق؟ قال لي ايه طلعت درج. أنا ختيار ما فيني أطلع. طلعت. ميزانين بتاخد العقل أصغر شوي من الريتشوسي بس كتير كتير حلوة. قلت له شو في تحت؟ قال تحت في فسحة كبيرة. فسحة كبيرة طلنت بداينتي هاي. فسحة كبيرة. تركبت نزلت لتحت. اسباس سوبر كتير حلو، حيطان كله حيطان، يعني فيك تعلقي تشبعي تعليق. بعد 5 أيام الفيزا تبعي كان خلص، حطيت حالي بالطيارة ورجعت على باريس وبلشت أبرم من محل لمحل، من فونت أوز أنشير لفونت أوز أنشير، من جاليري لجاليري. وبعرف عندي أصحاب وعندي ناس هونيك لأنه أنا درست بباريس، كتير عندي كونتاكت. كان عبيت، ما كان في كونتينر بوقتها، كان في صناديق خشب. عبيت 3 صناديق خشب كانوا يلفون بالقش، ما في بابل. والترانسبورتر معود علي كان لأنه على طول كنت برحش واشتري وابعت. فكان في ديجا في ستوك موجود كان عندي، لأنه أنا من وقت ما صغيرة عندي هالهدف، يعني إنه بدي أعمل جاليري وأنا بذات الوقت فنانة، بدي أرسم وأعمل جاليري. فكنت عبيت اشتريت أغراض كتير من فن حديث، من فن قديم، من قطع أوبجي دار، من كل شيء لاقي شيء حلو. أنا بحب الكريتير تبعي إنه جميل، إنه بيحكي قلبي، بيحكي مع قلبي، بيحكي مع إحساسي. فجبت ستوك حلو كتير ودغري عملنا افتتاح مع مجموعة فنانين لبنانية بالسوسول. كان في 10 فنانين كلهم مهمين. كان في إلين الخال، هرار، كان في نادية سيئلي، كان في عزمتهم كل هاللي بعرفهم وبحب شغلهم، عزمتهم لافتتاح الجاليري. ما فيني خبرك شو صار ايفينمون، ما بقي جريدة، ما بقي تلفزيون ما حطت، كلهم حطوا عن الله. ما بقي سفير ما اجا، ما بقي وزير ما اجا، ما بقي نايب ما اجا. ما فيني اقول لك كيف تبقى الناس عم بتعج بهالجاليري. ما كنا نهدى، ما كنا نرجع على البيت ابدا. يعني انا خبرتك انه كانوا يجوا، اعطي مواعيد عند 6 يجوا اصحابي عند 6 وانسى انه عطيتهم موعد، ارجع نص الليل يقولوا لي وينك راجعه ناطرينك لنا 3 ساعات. كلنا كل نهار في بروجرام، كل نهار مسرحيه، باليه، تياتر، وعلى الحشره نروح نرقص بالكاف دي روا. يعني دايما في شيء، كنا واصلين الليل بالنهار صراحه. مكتبي كان على راس الدرج، وقت اللي بدي انزل لتحت وشوف الناس من تحت، لانه الدرج فاضي بين درجه ودرجه. نزلت تشوف شو عم بيصير. بلاقي 3 شباب واقفين، واحد منهم طلع فيي بيقول لي هيدول العارضين فن، هيدول مشي خرابيش هيدول. قلت له مش قليل، وانت شو هو الفن بعينك؟ قال لي
وينهم الفنانين المنيح؟ وين شفيق عبود عندك؟ وينه شفيق عبود؟ وينه ميشيل بصبوص؟ قلت له شو عرفني أنا وينهم؟ قال لي أنا بدي فرجيك وينهم، بكرة رح أجي أخذك عند شفيق عبود. قلت له كيف بدك تاخذني عند شفيق عبود؟ قال لي إيه، بيجي بالعربية باخذك وقت تظهري من شغلك وباخذك عند شفيق عبود وبفرجيك الفن. بعد يومين كان شفيق عارض بدار الفن، كان افتتاح شفيق بعد 4-5 أيام. شفيق عزمني على الافتتاح، وكنت عاملة عزيمة ببيتي، عازمة شي 60 شخص عند أهلي من عالم الأمباساد والصحافة والجورناليست دار يعني، وجاي أعزم شفيق عبود. قلت له لشفيق بتجي على العشاء؟ قال لي إيه، قولي لهالشاب يجي ياخدني وقرايبي وصاحبي. عزمته، طلع على البيت وما أطفال، ما أطفال. ما في شهر شهرين كنا قررنا نتجوز، وبعد كان 2.5 شهر تجوزنا. أنا وإنتي كنا نمشي سوا، أنا وإنتي كنا أنا وإنتي نتمشى عالطرقات، كانت كل الجيرة تحكي عنا حكايات، شي يقولوا بيحبها شي يقولوا ما بيحبها، لكن انتي كنتي شمسي وقمر السهرات. بعدين وقت تجوزنا شفيق عبود عمل هالتابلو واجا معنا على شهر العسل، هو وسامي كركبي اللي كان صاحبنا كتير كتير. فطلعوا شفيق عبود وسامي كركبي على شهر العسل معنا على فريا، قعدوا معنا كل شهر العسل. هيدي وحدة منه. إيه، فبعدين وقت صرت روح واجي على باريس انا على طول تاشتري وشوف معارض وجيب اغراض وكذا، قضي نهار ايه نهار لا السهرة مع شفيق وصاحبته كان اسمها ميشيل روديير. كل مشوار كنت رجع شي 15-10 تابلويات، 15 تابلو منه وحطهم بالجاليري ويمشي. يا الله شو كنت بعله، بس انا كنت على طول بعله لشفيق عبود، ويجي يقعد عنا ببيت الكسليك فوق الألوان. أنا عندي الجاليري بزيت البنية مع وين بيتي، يقعدوا عنا هو وميشيل ويروحوا على البحر ويقعد يرسم. بعدين كان بعد معاملتين رمل أبيض وبحث أبيض حلو كتير، عامل عدة تابلويات من المناظر اللي ياخدهم من هونيك. كان في شيء عظيم بوقتها اللي هو مثلا الصالون دو برينتون الصالون دوتون. هيدا بهالمعارض انا روح ما اتكنس وايد اللي بيعجبوني واخذ نمرهم واتصل فيهم، وهيك جذبت عده فنانين لعندي على الجاليري اللي انا يفوت شغلهم براسي. ومش الحال كتر خير الله، كانت ما فيني خبرك كيف عم بتشعشع الجاليري ليل نهار، ل9 نضل فاتحين ويضل في ناس. هلا كان في حدنا الهرشو
هيدا ساعدني كتير، لأنه الفنانين يضلوا منقوعين بالهرشو، ياكلوا ويشربوا ويناموا بالهرشو، ويقروا يقروا يقروا ليوم القر. لو تشوفي قد ايه أكثر مني. بس وقت يفلسوا أوديل ضيقوني بالاخر، يعني كتروا علي. فحطيت لهم شوفاليات 5 6 7 شوفاليه كل تبع لي، اقعدوا اعملوا البورتري. انا اخذ لهم رونديفو، حطيت ارمه صغيره بورتري، مثلا 3 ايام نعمل ورا بعضنا لي جورني دو بورتري. والبورتريات اللي كانوا ينعملوا كان بول يعمل بورتري، سيسي سورسو، أولغا ليمونسكي، أسادور، منير نجم، مرة واحد ينقص مرة واحد يزيد. وبس كل الستات تروح عند سيسي سورسو لأنه تعمل لهم عيون هيك كبار حلوين. الرجال يروحوا عند بول جيراغوسيون يا عند منير نجم. أولغا ليمونسكي تلملم الأولاد. أسادور مين ما يقع تحت إيده، بنات صبيان ماشي الحال. يعملوا بورتري بنص ساعة فوزان، إذا بدهم باستيل كولوري ساعة. يصير السعر 25 للفوزان و50 للباستيل. يرجعوا باخر النهار معهم 500 ليره تقريبا. دكه كانوا 500 ليره، كانوا معاشي الشهر كله يعني. ولا مره ما اخذنا بورسنتاج ولا مره. فقسم من الفنانين اللي مزوقين شوي بدهم يتشكروني بطريقه، فعملوا لي بورتريات. من هالطريقة عندي عدة بورتريات معمولين، عندي فوق 40 بورتري معمولين من كتير فنانين. بس بول جيراغوسيون عمل لي 6 بورتري بالقليل، 6. شي انكر دو شين، شي فوزان، شي سانجين. واحد هونيك نهار بول قاعد قال لي أنا حابب شعراتك كتير وقميصك حلو كتير. أنا قلت بول عم بيعمل كومبليمون، شو صاير فيه؟ ما يكون وقع على راسه اليوم. قال لي بدي روح جيب لك وردة. قلت له إيه روح جيب لي وردة؟ راح اشترى وردة، جاب لي وردة. قال لي امسكيها هيك، مسكتها. قال بدي ارسمك. قلت له أوكي بقبل. لبست الشميزية اللي بحبه، كان جيبيور باج هيك، ومسكت له الوردة ومشينا. أخذنا الشوفاليه واللوحة والألوان والاستوديو تبع سيزار بعده 50 متر عن الجاليري عزيت الرصيف. البورتريه صار خالص وبياخد العقل. واليوم مدري ليش فرجيته الصورة للكوافير، قلت له اعمل لي شعري مثل البورتريه. اليوم مصورني مثل البورتريه اللي عمل لي هي بول جيراغوسيون. اذا بدك هلا فرجيكي صورته. مشطني مثل البورتريه اللي عمل لي اياه بول جيراغوسيون، مسك الورده وهيك. وكان بعد في شوي ايد بدها شويه شغل ايد والقمضه. رحنا عملنا اخر بوز، قال لي بعد بدي مره بس. ورجعت على جاليري، فتحت مثل العاده 2:30 وراح فل وعلق الحرب. ما عدنا نقدر نفتح الجاليري. أنا من وقت ما فتحت الأماتور سنة 64 لبين ما تركتها سنة 77، تركتها بسبب الحوادث. كانوا بلشوا الحوادث ومحظوظين أول قنبلة حطوها قدامنا قدام الجاليري، وبجت الجاليري وقامت القيامة وما عدنا نقدر نقطع. أنا مرة رجعت على البيت بعربيتي مقوصين، كان 11 رصاصة بعربيتي، ما بعرف كيف رجعت. كانوا يقوصوا على وقت تقطع شرقية غربية. رجعت في 11 بخش بعربيتي، ما عرفت كيف. وبعد هيك انجبرنا
حتى نترك بيتنا بالأشرفية اللي كنت أعطي دروس فيه. كان عندي بيت بجنن بالأشرفية 850 متر تراسات وكذا، كنت أعطي صفوف هونيك للكبار وللصغار. وبعدين نقلنا قعدنا ببيت كمان، كنت أرسم بالبيت وأعطي صفوف. وبعدين بالبناية اللي أخذت فيها بيت بالكسليك فتحت فرع ألوان، أخذت سوسول كبير عندي 500 متر هونيك، وعملته أنا بإيدي الديكوراسيون والشغل. أنا صرت زق بعربيتي الحجار البيتون، وجبت شغيلي أنا أشتغل معه البيتون، وأنا عملت الديزاين، يعني أنا خلقتها بإيدي الجاليري. وبلشنا ألوان بمعرض أنا هيدا بفتخر فيه، لأنه المعرض اللي انغرمت بهاللي عمله، انغرمت غرام فني، لأنه أول نهار وصلت على باريس سنة 62 اجوا أصحاب أخذوني من المطار وأخذوني على معرض، وأنا هيدا كانت بالفرنساوي ابلويسمون، بس بالعربي ما بعرف شو بيقولوها، مثل كأني ظهر علي شيء عجيبة. هو كان معرض فريد عواد. أنا أطلع وعيوني ما يقدوني تا استوعب اللوحات، كل لوحة جن قدامها، جن. بس هو قد ما شاف عيوني عم يلمعوا وشافني بحالة غير شكل، التفت فيي كتير. كنت قد الجردون، يعني كنت صغيرة وهو أكبر مني بكتير، وهو كتير سامبل ونايف وبسيط ومتواضع كتير. عزمني على الاتوليه لعنده، وأنا ما صدقت إنه بدي روح لعنده، ما مصدقة. أكيد رحت لعنده، يا حرام يا حرام شو شفت، أوضة عايش بأوضة. كانوا يبعتوا له كل شهر بيت وردة شوية مصاري يقدر يشتري شوية ألوان فيهم، الأدوية تبعيته والباكي دو سيجارات. ما عنده شيء إلا بنكات صغيرة ينام عليها وكومودينا صغيرة عرضها 26 سنتي. هاللي بفسر لك ليش كل الباستيل تبع فريد عواد ولا وحدة أكبر من 24 سنتي، لأنه كان يشتري بابيه كونسون هاللي قياسها 50 بار 60، يقصها 4 تيوفر، يعمل 4 باستيل عليها ويضبهم بالكومود فوق بعضهم، وما عنده غير محل يحطهم، والتابلويات تحت التخت وورا التخت، ويشتغل بذات الأوضة. روح اشتري منه تابلويات، الله ما يكسر حدا، كانوا ب100 فرنك الواحد الباستيل، بس كان كتير 100 فرنك كان يعيش فيها شهر. هو ال100 فرنك أنا كل مصرياتي اشتري فيهم باستيل، وصرت بيعهم لأصحابي اللي كانوا من عمري بس بلشوا يخطبوا ويتجوزوا. صرت جيب أكتر وأكتر، وبعدين اتفقت معه إنه رح أعمل له معرض، أحلى معرض رح يشوفه بحياته. وإفكتيفمون عملته بالأماتور بالحمراء قبل ما يبلش الحرب. عملت له معرض هايل، أكبر لوحة كانت تريبتيك مترو. ليش مترو؟ لأنه ما معه مصاري تما يموت من البرد، ما معه يدفي، ينزل يقعد بالمترو ويعمل كروكيات بالمترو ويطلع على الأوضة، وقت يدفى الطقس يقعد يرسم بأوضته، بس بالوقت يقعد بالمترو. لأنه تيكت المترو كان ب40 سنتي، يعني 2.5 يطلع له تيكت بالفرنك. كمان يقعد بالبيسترو بحق فنجان قهوة 0 فرنك 60، يقعد كل النهار بالقرنة لبين ما يشحطوا. مشان هيك أكتر شي عامل مترو بيسترو. Clôture de l'exposition Farid Awad. Toile géante, vision fascinée des quais surpeuplés du métro parisien. Sensibilité et humour. De Montmartre à Beyrouth, une palette éblouissante, un talent impressionniste et impressionnant. هيدي اللوحة الكبيرة اشتغلت تريبتيك، كل وحدة 220 ب150. لوحة رائعة رائعة. ما عملت له معرض، ما قبل بيعها، اجاني ناس ماتوا ليشتروها.
قالوا لي بندفع قد ما بدك، بدنا اياها. قال لي هاي مستحيل تنباع، هيدي هديه مني، شوفي شو نفسه كبيره، هاي هديه مني لبيت ورده. وعملنا له عده معارض، وبالاخر عملت له ريتروسبكتيف بالوان بالكاسليك، هاللي كان جمعت 400 عمل. واجوا ناس من بيت الله يذكرهم بالخير، رمزي سعيدي، جاب فوتوغراف معه، قعدوا 3 ايام صوروا كل المعرض، ارشيف هايله. اجوا قطعوا مشي من الغربيه، ما كان في غربيه شرقيه، اجوا مشي مع الفوتوغراف وكل شيء، قعدوا 3 ايام تصوروا كل المعرض. فريد عواد هو عمل كونسير بالبومون، اخر لوحاته كانوا يدهنون اسود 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 ويقحط ويطلع الديسان ابيض، يقحط الاسود تيطلع الديسان لون التوال. وبعدين بدي اقول لك عن هاي الجاليري، انا وقت جيت اخذت، انا استاجرت 2004 سبتمبر، بلشنا الشغل هون وانا بدي الوان، انا مسميتها الوان مثل كاسلي، بس بدي احط الوان. فشفيق كان ببيروت عنا، وبدي واتفقنا نعمل اول معرض هو. جيت فرجيته بعد ما كان معي المفتاح، كانوا عم بيشتغلوا جوا عم بيدهنوا، عملوا لون هون عواد الاصفر، عملوا لون بطيخ شمام طلع اورانجي. قال لي كثير بشع هاللون، قلت له كيف بعمله؟ قال لي جون دور، جون سولي. هلا ذاتا عم بنقل الغراض لهونيك، وبتامل انه الناس رح يرجعوا يلحقوني لهونيك بالكاسليك، لانه بفتكر اريح بال هونيك. هون صار لي شي 6 اشهر عم بقدر نام ساعتين بالليل مش اكثر، قد ما بضل خايفه وستريسي والله يساعد الناس اللي تحبشوا لهم كل شيء. اليوم بلبنان الله عطانا طبيعة بتاخد العقل، نقدر يعني نخترع ونطلع أفكار ونبيع أفكار ونعمل فن ونعمل رقص ونعمل موسيقى ونعمل شعر. الله عطانا أرزة لبنان اللي حكين عنا بكل الكتب القدمى، أحلى مناظر بالعالم، عطانا ثلج، عطانا بحر، عطانا كل شيء الله. بس الله غلط غلطة وحط اللبنانية بهالأرض، بس اللبنانية في منهم عم بيجوهروا، بس بيجوهروا وقت بيظهروا من البلد، هون ما عم بيخلوا لهم مجال، لأنه في ناس جوعانين ورح يخلقوا جوعانين ورح يموتوا جوعانين للأسف، وما بيرف جفن عينهم عم بيشوفوا ختيارية عم بياكلوا بالزبالة.